السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامج فانتزي تيبس بالعربي. خدنا الاسبوع اللي فات راحه وما كانش فيه ماتشات في البريمير ليج، والنهارده راجعين لكم بلعيبه باذن الله هتكسر الدنيا في الجوله ال27. قبل ما نبدا حابين نعرف الناس الجوله ال27 فيها 4 فرق مش هتلعب، هم تشيلسي، مانشستر سيتي، برايتون وايفرتون. تشيلسي وبرايتون ماتشهم لسه هيتلعب قدام، مش عارفين هيتلعب امتى بالظبط، وسيتي وايفرتون لعبوا الماتش الاسبوع اللي قبل اللي فات وسيتي كسبته تقريبا 2-0. ان شاء الله الجوله دي هيبقى فيه ماتشات مؤجله، فلو الناس هتعمل ماينس بلاش اكتر من -4، لان انت كده اللعيبه اللي مش هتلعب هم لعيبه سيتي وايفرتون اللي كانوا عندك اللي انت جبتهم عشان خاطر تستفيد من نقط الدبل جيم ويك. فلو انت هتمشيهم بماينس يبقى انت كده النقط اللي جابوها لك في الدبل جيم ويك انت كده بتشيلها بالماينس، واللعيب اللي هتجيبه مش محتمل ان هو يتالق قوي يعني. فلو كده اصبر شويه واخرك -4، ولو كنت محوش تغييرات فحظك وهناك يعني. اول لاعب معانا هو الكوري الجنوبي هيون مين سون. سون قبل ما يسافر اسيا كان مكسر الدنيا، وبعد ما رجع برده مكسر الدنيا، والماتش بالميت بيطلع بجول. سون الموسم ده لاعب 20 ماتش مسجل 11 جول وعامل 7 اسيست. الحلو فيه بقى ان هو بيشوط كتير على الجول، شايط 54 شوطه وخلق 20 فرصه. الراجل ده ماتشه الجاي قدام بيرنلي هيبقى ماتش مقفل، ولكن سون من ميزته ان هو بيحب يشوط من بره المنطقه كتير، واعتقد ان هو ده اللي هيكسر تكتل دفاعات بيرنلي. تاني لاعب معانا هو ارناتوفيتش. ارناتوفيتش الموسم ده بيتصاب كتير، طلعت اشاعه فتره ان هو هيسافر الصين، وكان بره القايمه في ماتش وخلاص الناس كلها قالت هيسافر خلاص، ولكن جه واكد ان هو مش هيسافر وهيكمل مع ويست هام الموسم ده. ارناتوفيتش ارقامه بالنسبه للفتره اللي لعبها كويسه، 18 ماتش 7 اهداف 3 اسيستات، سدد 42 تسديده وده رقم كويس جدا، وهو اهم لاعب في الفرقه والكور كلها بتجيله، وخلق 23 فرصه. ارناتوفيتش لو انت مش عايز تجيبه ممكن تلجا لفليبي اندرسون، طبعا كلنا عارفينه كان مكسر الدنيا فتره، واعتقد ان هما الاثنين هيكسروا الدنيا في ماتش فولهام الجاي ان شاء الله. ثالث لاعب معانا هو خازوق الجوله اللي فاتت بيير ايمريك اوباميانج. اوباميانج اتفاجئنا ان هو عيان ومش هيلعب الماتش وخارج القايمه، وفي ناس كانت مكابتناه والفايس بتاعها كان راشفورد، فقلبي عند الناس دي الصراحه، ولكنه جاهز الماتش ده وعنده ساوثهامبتون على ارضه، وان شاء الله هينزل ويجيب لنا الهاتريك اللي اتاخر الاسبوع اللي فات. اوباميانج 25 ماتش 15 جول، بينافس على الهداف، 6 اسيستات، بيشوط كتير على الجول، 63 شوطه وخلق 25 فرصه. اوبشن كويس جدا ورقم 1 في الكابتنه الجوله الجايه عشان محمد صلاح عنده ماتش صعب جدا قصاد مانشستر. رابع لاعب معانا هو راؤول خيمينيز. وولفرهامبتون عندها ماتش قصاد بورنموث، ولكن نتوقع ان وولفرهامبتون هتكسب الماتش ده، لان وولفرهامبتون بتلعب حلو جدا قصاد الفرق اللي بتفتح الملعب وبتلعب لعب مفتوح وبيقتلوهم في المرتدات. راؤول خيمينيز 26 ماتش 9 اهداف 7 اسيستات، شايط 81 شوطه وخلق 32 فرصه. اوبشن كويس جدا، مستوى ثابت من اول الموسم، اشتريه عشان سعره الى حد ما رخيص. اخر لاعب معانا هو ريكاردو بيريرا ظهير ليستر سيتي. ليستر سيتي ماتشاتهم سهله جدا لغايه الجوله 35، وكمان ريكاردو بيريرا اللي بيميزه ان هو لو ما لعبش ظهير ممكن يلعب جناح وبيجيب الجوان وبيعمل اسيستات وبيخرب الدنيا. ارقامه الموسم ده 23 ماتش جونين 6 اسيستات 7 كلين شيت 23 شوطه، معدل خلقه للفرص والشوط حلو جدا بالنسبه لظهير، فلو هتشتريه الحق اشتريه عشان اعتقد ان سعره هيزيد عن 5 و3 الفتره الجايه. اما بقى بالنسبه لاختيار الكابتن فيبقى عندنا في الكابتنه الامنه اول واحد اوباميانج من غير اي تفكير، اسهل ماتش واكتر لاعب مضمون في الجوله. بعد كده ممكن تكابتن سون، ماتش رخم قدام بيرنلي ولكن سون متوقع ان هو هيجيب جون ان شاء الله. بعد كده ممكن تكابتن ارناتوفيتش او زميله فليبي اندرسون او راؤول خيمينيز. بالنسبه بقى للريسك، لو انت عايز تريسك روح كابتن بقى بوجبا من مانشستر او راشفورد او حتى محمد صلاح. هل مضمونين؟ لا طبعا، بس لو انت من عشاق المخاطره ممكن تعمل كده عادي. كده يا جماعه خلص حلقتنا النهارده. لو الحلقه عجبتك بقى ما تبخلش علينا بلايك سبسكرايب دوس على الجرس، ولو شايف اي لاعب هتالق واحنا ما قلناهوش اكتبه لنا في الكومنتات وهرد عليك نقول لك راينا فيه. لو عندك برضو اي سؤال عايز اي استفسار اكتبه في الكومنتات وهرد عليك ان شاء الله في اسرع وقت ممكن. لينكاتنا السوشيال ميديا فيسبوك تويتر انستجرام موجوده في الديسكربشن، تابعونا عشان يوصلكم اخبار الفانتزي اول باول. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.